شوفوا لي الموديل هذا يهبل البنات. هذه جاية شوية طويله، ماشي midi ندلنا. ميرسي سامي، merci merci. ارواحي شوفوا le fond تاعها البنات كيفاش جايه. donc جاية هكا كيما راكم تشوفوا. السلام عليكم. السلام. جاية فيها فتحه شوية شوقه من تحت، وجاية كيما هكا، وفيها الحزام، وفيها الحزام. شوفوا لي بنات، احكمي برك modératrice. دخلي عندك deuxième téléphone، ديري به modératrice. هذاك deuxième ها تاعي قلت لك ديري به. روحي فين بدنا باش تشوفوها كامل كيفاش تجي البنات. شوفوا donc belle robe، شوفوا شحال شابه. دوك نوريكم واش فيها الوان، parce que ما كاش منها بزاف، موديل بزاف روعه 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 روعه. donc البنات شوفوا لي الموديل. شوفوا لي الموديل هاوليك كيفاش جاي البنات. شوفوا شفتوا الموديل تاعها يجي هكا، ويجي فيه الحزام، وتجي فيها شلقه هكذا خفيفة تحت. شفتوها؟ شوفوا البنات بزاف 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 تهبل، magnifique بزاف شابه. donc البنات نوري لكم les couleurs اللي فيها، نوريكم دارت 240. نوري لكم les couleurs اللي فيها البنات. شوفوا كاين كيما راني لابسه، كاين بال rosé، ندير غير les couleurs اللي فيها. هاوليك les couleurs اللي يجو فيها البنات. شوفوا كاين هكذا ديال شغل vert orange rose، كاينه هكذا، كاينه هكذايا غير بال vert وال mauve et tout. Bien sûr كاين توصيل حبيبتي، oui oui كاين، oui. دقيقة. كيما العادة شوفوا numéro التليفون راهو.